قررت جيب لها cadeau لميا. طبعا امبارح لانه غارت كيف انا عم بعمل unboxing ل bag تبعي، so اليوم قررت جيب لها cadeau لميا. شو جبت لها cadeau؟ يلا open it ميا، open it. Yes برافو. هيدي لميا. تعي يا مجنون. طبعا جبت لها Hermès. اذا ميا ما لبست Hermès مين بده احسن منها لميا يلبس Hermès؟ Sorry يعني. لك شو حلو لونها، red و pink ميا و brown مثل لونها. ميا viens. هيدي جبت لها كمان معها ميا. ميا come come. شو جبتي؟ جبت معها كمان، ليك شو حلوة. Wow هيدي لميا. روح bye. تعال، لانه انا راين عنده مثلها، قلت انه حرام كمان ميا.